السلام عليكم. اليوم نولوا الملعب عنابة، ويعني هذه هي كل ما يكون عندي صور جديدة ندير فيديو ننشر معلومات، اللي كل ما تكون عندي معلومات ننشرها، ما تهمش حتى ولو ندير زوج ولا ثلاثة فيديوهات في النهار ما تهمش. المهم المعلومات الجديدة تكون جديدة نقسمها ننشرها ونبارطاجيها مع المحبين تاع القناة والمحبين تاع الملاعب وخصوصا المحبين تاع ملعب عنابة. إذن هذه هي، نخليكم مع الصور الجديدة هذه اللي تعود إلى البارحة، بين البارح واليوم على حسب ما أظن. و نخليكم مع الفيديو، ما نكثرش الهضرة بزاف، ونحي الصورة ديالي درك نحيها. و السلام عليكم.